هذه قضية تبدو رسم. لا يا سيدي، هذه قضية أراها قديمة. حسنا يا سيدي، أنا محامي استغاثتي وأريد استئذانكم لبدء القضية. ابدأوا القضية. موكلي عبد الأحد ينتمي إلى إقليم جمو كشمير، ويقول بأنه وقومه منذ أكثر من 150 سنة مضطهدون. عجبا، منذ أكثر من 150 سنة ومؤكلك اليوم استيقظ من نومه؟ لا يا سيدي، هؤلاء قد استيقظوا من 150 سنة. قضيتهم قد عرضت في جميع محاكم العالم، ولكن إلى الآن لا يصغي إليها أحد. نرجو تبلغ الغاية ولا نسمع لأحد أن يقدم مطالبات للمحكمة، لأن هذه المحكمة الخصوصية، لذلك نسمح للمحامي ولموكله أن يبدي رأيهما مراعين الأدب. شكرا. كنت أتحدث بأن موكلي منذ زمن طويل في رحى الظلم يطحن، ويلتمس العدل معه ومع قومه الكشميريين. كيف ذلك؟ وضح الأمر. باختصار أقول، كشمير والمناطق الملحقة لها نترك لها مجالا بأي بلدهم يلتحقون. ولكن المحكمة تريد أن تتعرف بأن هذا القضية ضد من؟ يعني من هو المدعى عليه؟ منذ عام 1947 ميلاد. وقبله مهاراجا هري سينغ، مهاراجا برتاب سينغ، مهاراجا رنبير سينغ، وقبله مهاراجا غلاب سينغ، لكن أصل الفساد بدأ من مهاراجا غلاب سينغ. يعني المدعى عليه أكثر من واحد؟ هذا شيء عجيب. نسأل من فريق المحامي المخالف. سيدي، موكلي وقومهم الذين سجلوا هذه القضية ضد أصحاب الاستغاثة. لو هؤلاء يقيمون الدعوة على الذين قبل غلاب سينغ فأنا أدافع عنهم كذلك، ولكن الفرس الذي بلغني في مقدمة الأسماء اسم مهاراجا غلاب سينغ. والمهتم الأخير؟ الهند. أما قلت لكم، كنت أعلم بأن القضية مستربة، لأن فيها شخصيات مدولة. باختصار، موكلي لا يريد تعقيد القضية، بأن القضية تتطلب الجدية. كونوا مجدين حتى نجري القضية. نريد أن يحضر المتهمون أمام المحكمة واحدا تلو الآخر حتى نناقش القضية. فليحضر المتهمون. المتهم غلاب سينغ بن كشور فليحضر. ليس هناك بل هنا. أنت أسأت الأدب بأنك ما ناديتني باسم مهاراجا. أنت الآن في المحكمة، فنرجوك أن تجلس هنا. من أنت؟ أنا كاتب المحكمة. ما الأمر؟ قم هنا واحلف بأنك. هذا عجيب. ما هي القضية؟ قضية كشمير. أنا أطلب من المحكمة أن ينادونني باسم مهاراجا. أحلف بأنك تصدق أمام المحكمة. قدموا لي شيئا حتى أجلس عليه. قدموا له كرسيا. ما اسمك؟ اسمي مهاراجا غلاب سينغ. أولا أخبرني، ما هي التهمة على ولماذا أقيم هذا الدعوى؟ أولا، حصلت من رنجيت سينغ على ولاية كشمير بخدعة. ثانيا، قمت بمؤامرات ضد الشعب السينغ. وثالثا، أنت اشتريت سيادة كشمير من إنجليز بثمن بخس، ثم أنت ظلمت على كشميريين لأجل تكويل سيادتك ولهوك. هذا هراء وافتراء. ما هو الافتراء؟ هل التهمة لأن قمت بمؤامرات ضد سينغ؟
تلك الحكومة على وشك الانهيار، فلو أنا انتهزت فماذا جنيت؟ الجميع يفعلون هكذا. وثانيا، ما اشتريت بثمن بخس، بل اشتريت ب75,000 روبية. وثالثا، اشتريت وما تغلبت عليه بقتل وظلم كما كان يحدث من قبل. وما كان من حق إنجليز أن يبيعه كمتاع سوقي، وأنت ظلمت على كشميريين. لا تتحدث عني بأني كنت مشتريا، اسأل إنجليز. نسألهم كذلك، لكن أنت ظلمت على كشميريين. أعترض على هذا يا سيدي القاضي. بهذه الطريقة القضية تطول ولا نصل إلى الحل. نحن نرد اعتراضك. أنت فرضت الضرائب الظالمة على كشميريين، ضريبة النافذة، ضريبة الموقف، ضريبة الحيوانات الأليفة، حتى ضريبة الزوجة. يا رئيس القضاة، هؤلاء كانوا يقبضون على المسلمين لإتمام مشروعاتهم، وكانوا يكرهونهم على ذلك. ولاحظوا تقرير الصحافي جريدة تايم. أريد أن أعرض مشهدا من محكمة الهنود نتيجة فرض قوانينه الغاشمة ضد المسلمين خاصة. ماذا فعلت إلكشن؟ قتل يا سيدي، القتل؟ قتل مسلما وراء الناس، لأجل ذلك قبض. جيد جيد، مسلم. هل قتلته أنت يا إلكشن؟ ولماذا قتلته؟ ابنه أكل موزا ورأى قشره في الطريق فتزحلقت عليه، فهذا ما أثار غضبه فأخبرته، هو استشاط غضبه فقتلته. هل قتلته بوحدك؟ لا يا سيدي، ساعدني بعض الأصدقاء. إلى هذه الدرجة الغضب بأنك قتلت نفسا إنسانيا؟ أخطأت يا سيدي، عفوا. ولكن الدستور دستور. نعم يا كاتب، ما هي الغرامة؟ بين 16 إلى 20 روبية، ومنها روبية تاني لبرساء القتيل. نغرم إلكشن ب16 روبية، منها روبيتان للبرثاء، وبقية فلوس تجمع في بيت المال لمهاراجا. هذا ليس بصحيح، القتل بالقتل، ونحن مسلمون سكان هذه المنطقة ونستحق الحقوق الآخرين. هذا في دينكم ولسنا بملتزمين له، بل نحن نتبع القانون، والقانون هذا هو. ولكن كيف أتجرأ القضاء؟ ولكن أقول لكم، نرفض مثل هذه القوانين الظالمة التي سننظمها ضد المسلمين خاصة. فهذا هو الذي نحن مكلفون به. أستدعي من المحكمة أن يحضر المتهمون الثلاثة. المتهمون الثلاثة جواهرلال نهرو، غاندي، وريدكليف فليحضرون. التمس من المحكمة بأن تسمح لنا مناقشة القضية مع هؤلاء الثلاثة معا. كيف يمكن هذا؟ يا سيدي، جميع هؤلاء المتهمون معاصرون ومسؤولون لهذه الكارثة العظيمة. لو نناقشهم واحدا تلو الآخر، وفي هذا تضييع للوقت. يسمح ذلك. سيد سايرل ريدكليف، في عهدكم تم أمر تقسيم الهند، وكان الأصل بأن المناطق التي فيها أكثرية المسلمين فهي تلتحق بباكستان، والتي فيها أكثرية الهنود هي تلتحق بالهند، وبقية الولايات لها الحرية بأي بلد يشاءون يلحقون زمام مستقبلهم، أليس كذلك؟ Yes, of course. طبعا. ما اسمك؟ My name is Sir Cyril Redcliffe. اسمه سير سايرل ريدكليف. ما هي كانت مسؤوليتك أثناء تقسيم الهند؟ I was responsible for creating a boundary between Pakistan and India. هو كان مسؤولا لتعيين الحدود بين الباكستاني والهندي. هل أديت مسؤوليتك بالأمانة؟ Yes, of course. نعم طبعا. وهناك تحفظات كثيرة عند إقامة الحدود
ومئات من المسلمين والهنود والسيخ. No, that's not right. That's wrong. هذا ليس بصحيح بل هو حرام. أليس هذا بأن قتل المسلمون أثناء هذا التقسيم؟ Yes, it's true. نعم هذا صدق. فيروزپور، غرداسپور، الحق بالهند بأن الأكثرية كانت للمسلمين، ولأجل هذا من هذه المناطق دخل جيوش الهند في كشمير واحتلوها. أليس كل هذا صدق؟ No, these are wrong accusations on me. هذا تهم كاذب أثار العدد ضده. غاندي، أنت كنت رجلا طيبا، وماذا فعلت لكشمير؟ أنا كنت اقترحت بأن الكشمير أكثرية المسلمين، لأجل هذا تلتحق بباكستان. سيد بندت نهرو، هل تذكر قول غاندي عن كشمير؟ لأن فيها الأكثرية للمسلمين ولأجل هذا هي تلتحق بباكستان. ربما قال. هذه اللهجة تدل على عدم اهتمامكم بحل قضية كشمير. أتتهمني؟ نحن قضينا أعمارنا لكشمير وضحينا بشعوبنا، وكيف نرضى باستقلال كشمير؟ وكيف نسكت عن حقنا؟ ولماذا؟ لا ينسى العدو أننا على علم مكرهم وأننا على عقبة الاستعداد بضدهم. الآن الخلاف فقط في أراضي كشمير، فلا يقدم العدو أن نحتل كل باكستان فيفقدون شخصية ويكون عبيدا كما كانوا. لماذا لا تشكرون على أننا أفصلنا لهم بلدا كاملا مسلما فاكتفوا به ولتغتنموه؟ لأن كشمير عضو كعضو جسدنا، لا نرضى بانفصاله عنا في أي حال كان. سايلنت لاتلف، من الذي أصدر حكم إلحاق هيدراباد بالهندي؟ وكيف تم إلحاق جونغر بالهند؟ أنا أعترض يا سيدي القاضي، نحن هنا لمناقشة قضية كشمير. انتظرني يا أخي، أنا أعلم ذلك. التمس من القضاء أن يحضر مؤسس باكستان حتى نناقش القضية معه. يسمح ذلك. فليحضر مؤسس باكستان محمد علي جناح. نعم سيد محمد علي جناح، هل اكتمل حلمك الذي رأيته تجاه باكستان؟ وكنتم تقولون بأن كشمير جزء من باكستان، كيف اتفقتم مع هؤلاء الإنجليز أثناء التقسيم؟ نحن كنا قد اتفقنا مع بريطانيا بأن المناطق التي فيها عدد المسلمين أكثر فهي تلتحق بباكستان، ولكن بالأسف الشديد سمعت بأن باكستان قد انفصلوا عنه باكستان الشرقي وأصبحت دولة مستقلة. وكشمير الآن في دمار مستمر ودماء أشلاء. وأنا لم أجد فرصة بعد استقلال باكستان أقوم بحل هذه القضية. أيها القاضي، أستدعي رجلا عربيا من الأمة العربية حتى نعلم ما هي الجهود التي قدمتها هذه الأمة تجاه كشمير. فليحضر. أنتم تدعون بأن في أيديكم زمام الأمة الإسلامية وأمة كشمير ليست منها؟ وإلى الآن لماذا أنتم تعرضون وجوهكم عن هذه القضية الهامة؟ هذه مسألة بين باكستان وبين الهند، ولا نتدخل نحن في أمورهم. ولكنكم تستقبلون زعماء الهند أحسن استقبال، وهل هذا من العدل؟ لأن أيدي هؤلاء متطلقة بدماء المسلمين الأبرياء، ولكم اتفاقيات ومشروعات تجارية مع هؤلاء المغتصبين. أين الأخوة الإسلامية والكرامة العربية؟ أي قوة تدعي؟ لكل بلد منافعها الشخصية، ولا نسمح لأحد أن يتدخل فيها. ولكنكم عندما تواجهون أزمة أو مشكلة فتلتفتون بإنظاركم إلى باكستان وتطلبون جنودهم لمساعدتكم وهم يدربون جيوشهم. يا رئيس القضاء، علمنا من هذا بأن الأمة العربية همها المنافع الشخصية المادية، ولا نأمل منها أي خير. نلتمس من سماحة رئيس القاضي أن يحضر رئيس وزراء باكستان حتى نناقش القضية معه. نطلب من رئيس الوزراء باكستان أن يحضر أمام المحكمة للاستجواب. ماذا فعل باكستان لكشمير؟ كل من نال المناصب العليا دون أن يبذل جهوده في أمر واقع. أما كشمير فلا شك أنه العمود الفقري لباكستان،
ولا يستطيع أحد أن يفصله عن بلدنا المبارك. وأما جهودنا لتحريرها من أيدي الأعداء فهي منذ ما تولينا الحكومة، ولا شك أنه كان جزءا من بلدنا وسينضم إليه. ولا يخفى على أحد أن الخطاب الذي ألقيته حاليا لقد أثر في نفوس الكشميريين وتولدت فيهم الثقة بأن حزب حركة إنصاف يبذل قصارى جهودهم في حل قضية كشمير. يعتقد العدو أن باكستان عاجز وخائف عنهم، ولكن أقول بصراحة إن بلدنا محترم علينا، وسكان هذا البلد ينتمون إلى أمن والسلام. ولكن من أراد أن يمد يده إليهم بسوء فليحذر من سوء العاقبة، فإننا ضحينا لاستقلال هذا البلد ولنضحين كلما يتقاضى بلدنا المبارك وأرضنا الطاهرة باكستان. ولكن متى؟ فإن مظالم الأعداد ازدهرت، وخاصة بعد خطابكم. فهناك الهند يهدد باكستان بسوء العاقبة، ومن ناحية أخرى فتحت له سد كردارپور وبدأت تصنع لهم معابد. أليست هذه خيانة مع دماء الكشميريين المحتلين؟ ماذا أفعل؟ أهجم على الهند؟ أحتل أراضيهم؟ أهذا هو الحل؟ اسمعوا يا سادة، القتال وسفك الدم ليس بحل هذه القضية. نحن رفعنا القضية إلى أمم المتحدة وسنصل إلى نتيجة ما، لأنني وعدت أني سأجعل باكستان كرياسة مدينة. والآن نلتمس من المحكمة إحضار رئيس الوزراء للهند نريندر مودي لنطرح عليه بعض الأسئلة. لقد اتهم الهند باحتلال كشمير في أنحاء العالم، والمعاداة تزداد يوما بعد يوم، فأي انضمام هذا ببلدكم الهند؟ أما الانضمام فلا شك أنه جزء من بلدنا لا نقبل فيه رأيا أخرى، والدليل عليه أن جنود الهند لم يدهوا عليها إلا لأنها بقعة من أرضنا نعتقدها أعمالنا. وأما المظالم التي تشير إليها في بيانك فلا دخل بلدي فيها، لأن الإرهاب تولد في باكستان ونشأ فيه، ولكن انتشر في كشمير، والسبب أن دعواهم الفاسد أن كشمير جزء من باكستان. لو تخلف هذا الإرهاب وانحصر في سوريا لأصبحت أرض كشمير آمنة مطمئنة. ولو فرضنا أن كشمير جزء فماذا فعلوا له حتى نشروا الإرهاب في بلدهم؟ فهؤلاء الإرهابيون من أين يدبرون؟ طبعا في باكستان، في الهند حتى الأطفال الصغار لا يريدون أن تنفذ الأرض كشمير عن الهند. يقال إن الهند فقد يتظاهرون في أفلامهم أبطالا، أما في الحقيقة فلا يقدرون أن يستنقذوا من ذباب لو سلب شيئا منهم. مهما طال الكلام والحوار عن كشمير لن نرضي عن استقلاله عن الهند، فإنه عدو لنا. نرجو من المحكمة أن تسمح لنا أن نطلب في هذه القضية شابا مناضلا في تحديد كشمير اسمه برهان واني. يسمح ذلك. سيدي القاضي، هذا الشاب ينتمي إلى حزب المجاهدين ويدعي أنه يحاول في سبيل تحرير كشمير عن أيدي العدو. نعم يا برهان، إن الهند ادعى أنك إرهابي ولك دور كبير في قتل جنودهم وتخريب ديارهم، وأصدروا قرارات عديدة عن القبض عليك أو قتلك، فماذا تقول؟ إن الحمد لله، أفتخر بأنني ولدت في بيت مسلم وأنتمي إلى الإسلام، والإسلام علمني الأمن والسلامة. أما دعواهم أنني إرهابي فأقول إذا كان القيام بالدفاع عن الحرمة الإسلام والمسلمين والبلاد المسلمين إرهاب فأنا إرهابيا، وسأحيا إرهابيا وسأموت إرهابيا. دعني أعرض عليكم السؤال: من قتل أخوه أمام عينيه وهو بريء فماذا يفعل؟ من هتكت حرمة أخته أمام أسرته فماذا يفعل؟ من يعيش في خوف أن العدو سيدخل بيته الآن ويقتله فماذا يفعل؟ وأما دعواهم عن قتل جنودهم وتخريب ديارهم فأسألهم لماذا ينسون أنهم احتلوا أراضي كشمير ما تسمى بأرض من الجنة، وشوهوا سمعتها ودمروا منظرها وداسوا سكانها
وخربوا بنيانها وهدموا مساجدها وسدوا أسواقها وألغوا نظام مستشفياتها. الولد الصغير لا يعرف هل يرجع أبوه مساء إلى البيت أو لا. وانظروا إلى هذا المشهد بأن الرجل كيف يعيش في كشمير، وما أجبرنا على حمل السلاح ضد هؤلاء الغاشمين والطغاة ويبطل دعواتهم الكاذبة عن الأمن والسلام. كشمير يا جنة الله في أرضه. كشمير يا من يفوح شذا عبيرها بلا إله إلا الله. كشمير عزم، إقدام، تضحية، بذل وعطاء وفداء. كشمير جمال وسناء وجنان فيها غناء. كشمير جمال وسناء وجنان فيها غناء. أرض خضراء وزهور صفر وجبال بيضاء. صفر وجبال بيضاء. كشمير أروضك قد ولى والأعين غارت والماء. كشمير أروضك قد ولى والأعين غارت والماء. وجبالك هل أضحت حمرا وجبال. خبئني في مكان ما أرجوك فإن الجيش تطاردني. لماذا تسبب لنا المشاكل؟ ألا ترى أولادي الصغار الأبرياء؟ ألا ترحمهم فإنهم يصابون بغضب جنود الهنود لو علموا بأننا ألجأناك. فإن أمثالي يضحون بحياتهم ليعيش سكانه عيشة سعيدة وليتقدم جيلنا القادم. دعه يختفي في بيتنا فإنه من أبطال المسلمين ولأجل حريتنا يضحون بأنفسهم. أرجوك يا أبي نوفر له ملجأ لنكون كساعد له في سبيل تحرير أرضنا المحتلة. هؤلاء الصغار أراهم أعقل منك فإنهم عرفوا قيمة الحرية. أتريد أن تبقى محكوما تحت راية العدو؟ أنسيت ضحايا أجدادك؟ أتخاف من الموت فإن أجل الله لا يتقدم ولا يتأخر. فبدل أن تقضي حياتك في خوف لماذا لا تبذل جهودك في سبيل تحرير بلدك؟ وإذا كان الموت في هذا السبيل فسيكون لك حظا وافرا في سبيل تحرير بلدنا الحبيب. أنا آسف إذا تفضل. هل رأيت إرهابيا؟ ماذا تقول يا سيدي؟ عمن تتحدث؟ لو عرفنا بأنك خبأته في بيتك ستكون عاقبة وخيمة. كيف أقنعكم يا سادة بأنني لم ألجئ أحدا في بيتي؟ أخبر أين هو؟ لا تضيع وقتنا. أنت محق. نحن قد ضيعنا الوقت من 70 سنة وأنتم ما استطعتم التغلب علينا. ولكن لكل ظلم نهاية ولكل ليل نهار ولكل شمس ظل. أنتم تستطيعون أن تهينونني وتقتلونني لأنكم ظالمون ومتسلحون، ونحن اعتدنا ظلمكم. يا ليتنا استيقظنا في ذلك الوقت وعرفنا همتنا وطاقتنا. يا ليتنا لم نقع في مرافقة شيخ عبد الله. لكن الآن صممنا أن ننهض ضدكم ولسنا الآن صيدكم. وتسمع صوت حريتي بين هذه الطلقات. أنا حر ولست عبيدكم.
मौला दे दे, हम लेके रहेंगे, भारत से लेंगे। ऐ यारो सुन लो, ऐ प्यारो सुन लो, आजादी लेना, आजादी लेना, सौदा न करना, सौदा न करना। अगर शहीद हुआ तो, अगर शहीद हुआ तो मेरे कफन पे लिखना, मेरे कफन पे लिखना। जब दफन करोगे, जब दफन करोगे मेरे कफन। عرفتموني من أنا كشمير، أنا كشمير الذي أصبت بمظالم الأعداء منذ ما أقاموا لي الحدود والسدود. وكل من تولى حل قضيتي سكت عنها وقعد بعدما كان في حماس شديد في حلها. أيها الضمير العالمي، استيقظ استيقظ. إلى متى أبقى متلطخا بدماء المسلمين الأبرياء؟ فإن الدم تسفك بلا سبب، وإن الحرية تسلب بلا دليل، وإن المظالم تتراكم لحظة بعد لحظة. وانظروا إلى قضاة هذه المحكمة، خرجوا وما قاموا بحل قضيتي. هل القضاء إلا هكذا؟ أسألكم أيها القضاة، هل القضاء إلا هكذا؟ لماذا اجتمعتم في هذه الغرفة؟ لتستمعوا إلى بيانات فقط؟ فإذا كان الأمر كذلك فلم لا تلغى جميع محاكم العالم ليطمئن المظلوم على مظالم عدوه، وليعرف كل أن يتحمل ظلمه ساكتا ومظلوما مظلوما. يا رب العالمين، ويا سامع المظلومين، ويا كاشف المكروب، أقدم إلى محكمتك قضيتي وعليك التكلان وأنت المستعان.